عقوبات اقتصادية، لجوء، غلاء أسعار. كيف ممكن تخرج من هذه الأزمة أو الفوضى العالمية بأقل الخسائر المادية؟ كيف تستطيع أن تستثمر أموالك بأمان؟ وكيف تتصرف تجاه السيولة اللي معك أو الأصول اللي عندك؟ تبيع ولا تشتري؟ تهرب ولا تتقدم وتخاطر وتسوي نفسك بطل؟ خليك معي وبسم الله. محبك المقداد السلمي، مع اشتعال الحرب الروسية الأوكرانية وأثرها القادم على هذا العالم، أول صوت نبحث عنه هو صوت الأمان، خاصة الأمان الاقتصادي والاستثماري. السؤال الآن، كيف تستثمر أموالك في أوقات الحرب؟ ما هي القرارات الاستثمارية السليمة التي يجب عليك أن تتخذها في أوقات الأزمات؟ في أغلب الأحيان تكون الإجابة هي الهروب. تجمع أموالك وتحاول الهروب بها إلى مكان آمن أو مكان أأمن. إذن هل بيع الأصول حل في أوقات الحروب؟ يعني تبيع ما يمكنك أن تبيعه وتتخلص من العملة المحلية وتسحب أموالك من البنوك وتأخذ ما تبقى في يد وبيدك الأخرى أهلك وتخرج بلا رجعة محتملة. مثل هذه الإجابات أكيد بالتأكيد صحيحة اقتصاديا، ولكن السؤال، هل توجد هناك فرصة أصلا للهروب؟ طيب، هل توجد فرصة للذين قرروا البقاء في بلدانهم أن يستثمروا أموالهم بالداخل بأمان وقت الحرب؟ خلونا نستعرض أهم التجارب والنصائح التي ممكن أن تساعدك وتفيدك في هذه الأزمات. أولا، يجب عليك أن تتخلص من السيولة النقدية. أسوأ ما يمكن أن تمتلكه في وقت الأزمة بعد الاستثمارات الخطيرة هي النقود الكاش، والأسوأ منها أن تكون هذه النقود في البنوك. سحب الأموال بالتأكيد هو سلوك أناني وضار من وجهة نظر الدولة، وسيتضاعف أثره السلبي بتزايد هذا السحب كما يحدث الآن في روسيا وأوكرانيا، لكن هو أول رد فعل اقتصادي يحدث قبيل حدوث أزمة في بلد ما، هو انسحاب رأس المال. طبعا احنا ما نتحدث عن الآلاف التي تمتلكها، نتحدث عن المليارات التي تمتلكها الشركات الكبرى ويمتلكها المستثمرون الذين يتحركون أصلا قبل الأزمة وينقذون أموالهم من البلاد بسحبها من أرصدتهم وتحويلها إلى عملة أجنبية وما إلى ذلك. يتولد عن هذا بداية انهيار قيمة العملة، وتحدث في حلقة متتابعة توقفها الدولة في لحظة ما بمنع أو وضع قيود على السحب وتحويل الأموال وكذلك شراء العملات الأجنبية كما يحدث للأسف في كثير من الدول الموجودة حاليا. فإذا كان حظك حلو تلحق تتخلص من العملة المحلية وتحولها إلى أجنبية قدر الإمكان، وإذا ما لحقت فالدرس والقاعدة الأولى في خطتك للاستثمار وقت الحرب ألا تبقي أي سيولة مالية في جيبك الآن. ثانيا، عمليا أحد أفضل الحلول في أوقات الأزمات الاقتصادية والحروب هو شراء الذهب. لكن لماذا يعتبر الذهب حلا مثاليا؟ وهل له بدائل؟ الذهب ورفاقه من جميع المعادن النفيسة التي يمكن شراءها مثل الفضة والألماس والمجوهرات بشكل عام تعتبر أداة اقتصادية فعالة جدا مضادة للأزمات والتقلبات الاقتصادية، وتمثل قيمتها العالمية حاجز أمان مادي لمن يمتلكه وقت الحرب، بل في كثير من الأحيان يعتبر أفضل استثمار لما بعد انقضاء الأزمة. تقدر تبيعه بعد ما تخلص الأزمة بكل سلاسة. لذلك يذهب غالبية الناس لهذا الحل التقليدي في بداية الأزمات، وطبعا هذا يتسبب في ندرته للمتأخرين منهم. لكن تعتبر المشكلة الرئيسية في حلول الذهب وبدائله الأخرى هي إمكانية تأمينها وإخفائها أو نقلها، لأن اعتبارات الأمان في بلد تشتعل بالحرب تصل لأقل درجاتها وترتفع فرص السرقة والنهب والاختلاس وما إلى ذلك. ثالثا، يجب أن تتملك الأصول أوقات الحرب، لكن بشروط. تملك الأصول هي إحدى أوجه الاستثمار التي يجب أن تمارسها، لكن أيضا بحذر شديد. طيب ليش؟ لأن الأصول تتميز باحتفاظها بقيمتها الأصلية مع الوقت، لذا تعتبر في الأصل استثمار آمن لا يتأثر بتدهور الحالة الاقتصادية التي تمر بها البلاد. من أفضل الخيارات في هذه الحالة بالتأكيد هو شراء الأراضي الخام المرخصة للبناء، بعد ذلك شراء الأراضي الزراعية، وآخر شيء شراء الأبنية والشقق والفلل وما إلى ذلك. لأن مخاطر مثل هذا الاستثمار أولا للأسف تكون على الأبنية التي تكون عرضة للهدم تحت ضرب النيران والقصف وما إلى ذلك. ثانيا، احتمالية سرقة المزروعات أو تعرض الأرض للتخريب والحرق كذلك إذا وقعت داخل الاشتباكات. وآخر المخاطر يكون طبعا في فرصة ضياع الملكية تماما واستحواذ الدولة على الملكيات الخاصة. لذلك يجب أن يكون اتجاهك لمثل هذا الاستثمار طويل الأمد مبنيا على اختيار مناسب يستغل التدني المهول في أسعار الأراضي ويتجنب كذلك مخاطر تلف وضياع الملكية. طبعا ممكن أن تضم كذلك إلى تصنيف الأصول بعض البدائل غير التقليدية مثل شراء السيارات وما إلى ذلك. رابعا،
تجارة المواد الأولية أوقات الحرب. إذا وجدت نفسك مضطر لأحدى الحلول التجارية التي يمكنها أن توفر لعائلتك الدخل الشهري الأساسي، يجب عليك أن تلتزم بتجارة المواد الأساسية والأولية، لأن أول ردة فعل لحالة الحرب هي تنازل الأفراد عن احتياجاتهم الثانوية، وتتوقف بالتالي أنشطة الخدمات، وتنهار تجارة الكماليات والرفاهيات تحت ضغط نقص السيولة النقدية وانخفاض معدلات الاستهلاك. فتنحصر التجارة الأكثر أمنا في المواد الغذائية، الوقود والمستلزمات اليومية. يجب عليك أن تستخدم هذه القاعدة الأصلية: عدم الاحتفاظ بسيولة نقدية كاستراتيجية رئيسية في ممارسة أي بيع أو شراء. يعني ممنوع تبيع بالآجل، وتحاول قدر الإمكان أن تقلص مدة التخزين، لأن مخاطر التضخم المالي وانهيار العملة ستظل تلاحقك طوال الوقت طالما احتفظت بأموال التجارة بين يديك. لذلك يجب أن تكون دورات الشراء والبيع قصيرة قدر الإمكان، لأنه يكون استهلاك الناس طبعا أقل من المعتاد، وارتفاع أسعار السلع يسبقك دائما بخطوة. افتح 3 متاجر صغيرة أفضل من متجر واحد كبير، واشتري في اليوم الذي تبيع فيه ولا تنتظر الغد. خامسا، هل من الممكن الاستثمار في البورصة أوقات الحرب؟ هناك مجال في الاستثمار الآمن في أسهم البورصة أوقات الحروب، لكن إياك أن تلجأ لأسهم الشركات الخاصة المحلية إلا بالدول التي يكون فيها حرب أو ما إلى ذلك، لأن هذا بالتأكيد يعتبر انتحار للمال. اختار أسهم من شركات بها مواد أساسية، اختار صكوك في بنوك طبعا إسلامية في الدول التي تكون آمنة نوعا ما. سادسا، استثمر في البشر أوقات الحروب. ليش؟ الاستثمار في البشر هو المنفذ الأخير الذي لا يصح أن تتجاهله كحل اقتصادي متاح للاستثمار أوقات الحروب. استثمر في نفسك أنت أولا، استثمر في تعليم أبنائك بشراء وسيلة أو درس تعليمي للغة أو مهارة أو حرفة جديدة لك ولهم، أو تأمين فرصة سفر للخارج تعليمية وما إلى ذلك، أو حتى إقراض الأفراد من أهل الثقة الذين حولك الذين تضمن أن يردوا إليك القرض بقيمته الأصلية وقت احتياجك له. في النهاية هذه بعض النصائح والتوجيهات، عليك في كل خطوة استشارة أصحاب الخبرة والمهارة. الله يجنب بلادنا وبلاد المسلمين كل شر. شارك هذا الفيديو مع من تحب له الخير. ألقاك على خير.